ايمان فرحانه، وصلت في انستغرام، وصلت المليون، تصفيقات حاره. براك عليك ايمان، براك عليك. دابا من هادشي كامل عادي انها توصل لمليون، يعني الضجة اللي دارت وداك الشيء. المهم ما علينا، المشكل فين كاين؟ المشكل ان السيدة وصراحة الدريات، والله ما كنشمت، غير هو واش باقي اختي باقا تقدري تتنصحي؟ وما عرفت اختي، زعما عرفتوا النبرة ديال الصوت وداك الشيء ولات تتهضر بهدوء وتتبيعك واحد شويه. وشنو تاني؟ ولات كتقول كلمة جوج كتستدل على داك الشيء بواحد الايه قرانية ولا حديث نبوي ولا المهم. لا سامحكم الله ولا عفا عنكم وأذاقكم الشعور نفسه بذات الشدة، فوالله لو كان بينكم وبين الجنة ذنبي لن أسامحكم.